السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني الكرام، بعجالة جبت لكم واحد الفيديو باش تبارطاجيو في الواتساب إن شاء الله الرحمن الرحيم، باش الفائدة تعم على الجميع. جبت لكم وصفة سهلة بسيطة لاغريب الكحة والمشاكل ديال الذبحة الصدرية. فهاد الوصفة اللي غنعطيكم كتكون من جوج ديال العناصر: الزنجبيل مطحون اللي مذكور في القرآن، والعسل الحر اللي مذكور في القرآن. غادي نجمعوهم بجوج، غادي يعطيونا مربى الزنجبيل. إذا غادي ناخذوا المقادير، غناخذوا رابعة ديال العسل حر، وغادي ناخذوا جوج ديال المعالق كبار ديال الزنجبيل. عقلوا، جوج المعالق ديال الزنجبيل ومطحونه والكارم، ورابعه ديال او 250 غرام ديال العسل. كنضيفوها في واحد القرعه، كنخلطوا مزيان، كتعطينا مربى الزنجبيل. يعني هذا الخليط هذا فيه جوج ديال العناصر. الا الناس اللي عندهم السكر اللي ما يقربوش ليه، اما الناس الاخرين كلشي ياخذوه. بالنسبه للوليدات الصغار كناخذوا ملعقه صغيره من هذا المربى هذا، وكنضيفوه الكاس ما يكونش عامر، المدافي كناخذوه بعد الافطار وبعد العشاء ان شاء الله. بالنسبه للكبار كناخذوا ملعقه كبيره ان شاء الله بحال هكا، وكنضيفوها في كاس ديال الماء دافي باش تذوب. كنخلطوها مزيان، كناخذوها بعد الافطار وبعد العشاء يوميا. نتجنبوا مشتقات ديال الحليب. وان شاء الله الرحمن الرحيم غادي تكونوا بخير وعلى خير، ونتمنى لكم ان شاء الله الصحه والسلامه. وتسنوني ان شاء الله في حلقات مقبله. لا عجبكم الفيديو فما عليكم الا ديروا جيم وديروا الجرس باش تضغطوا على الجرس باش يوصلكم الجديد. استودعكم الله.